أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله، ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام. ما شاء الله. وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. ما شاء الله، ما شاء الله. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده. ما شاء الله. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث ما شاء الله. فنعم أجر العاملين. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. جميل يا شيخ، ما شاء الله، بارك الله لك. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا
حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، جميل يا شيخ. حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. ما شاء الله جميل جدا ما شاء الله. جميل يا شيخ تجميل، رائع ما شاء الله عليك. فيديو نريد فيديو نريد. ما شاء الله. وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. ما شاء الله. نعم نعم نعم. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. بارك الله لك يا شيخ، جميل يا شيخ داروين، ما شاء الله ما شاء الله حبيبي. فنعم أجر العاملين. فنعم أجر العاملين. فنعم أجر وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث
باكستان الذي يحب القرآن، ما شاء الله. يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. جميل يا شيخ، ما شاء الله ما شاء الله. بارك الله بارك الله. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله. أحسنت حبيبي، ما شاء الله. بارك الله لك في صوتك. وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله. وقيل الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. نعم، ما شاء الله عليك حبيبي. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء
فيك في صوتك وفي لحنك ما شاء الله. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. ما شاء الله الله عليك يا شيخ. فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى. ما شاء الله والذي أخرج المرعى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. بسم الله الرحمن الرحيم
بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم علم الإنسان ما لم يعلم بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم علم الإنسان ما لم يعلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك إن إلى ربك الرجعى. ما شاء الله. تقرأ كمان اقرأ قاعد الله يفتح عليك. جميل جميل ما شاء الله. جميل جميل خالص ما شاء الله.